السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ كلشي مزيان هانيين؟ مرحبا بكم مره اخرى في القناه ديالي. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم انه ينال الاعجاب ديالكم والاستحسان ديالكم. كما كتشوفوا البنات غنقدم معكم اليوم واحد الوصفه اللي هي زوينه، عباره على رغيفات معمرين بلا كريم باتيسير ولي بيبي ديال الشوكولا. كنتمنى ان الوصفه اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تخليو لي لايك وكومونتير زوين وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم، وكنتمنى انكم كذلك تتفرجوا في الفيديو حتى الاخير، هكا تستافدوا من الوصفه. وما تنساوش تبارطاجيوها مع صحابكم، علاش لا. كما كتشوفوا البنات غادي ندوزو دابا المكونات مع طريقه التحضير ديال الوصفه ديالنا. غادي نقدم لكم مباشره مع الطريقه المكونات ديال الرغيف ديالنا اليوم اللي غنقدم معكم. كما كتشوفوا هنا عندنا الدقيق، تقريبا غندير لك 3 زلايف ديال دقيق الفرش وزلافه ديال الفينو. بالنسبه للزلايف القياس ديال الزلافه اللي درت هو هذا القياس تقريبا كما كتشوفوا هذا صافي. ودرنا الملحه، المهم الملحه تقريبا معلقه صغيره ما عمراش. غنديروا معلقه كبيره ديال السكر سنيده. غنديروا البنات تقريبا 2 معالق ديال الزيت، غير زيت المائده. وغادي نديروا البنات معلقه كبيره، معلقه صغيره عفوا ديال خميره الحلوه. اما بالنسبه للماء غنديروه غير بارد، ما تحتاجوش اننا نديروه سخون ولا شي حاجه، غير بارد. ونضرب بين مباشره صافي. كنخلطوا مع هاد المكونات كاملين، هما الاولين كما كتشوفوا. عاد نبداو نديروا الماء. المهم الماء اللي يجمع لكم هاد الرغيفات ديالكم. جربوا البنات هاد الرغيفات، راه كيستحقوا فعلا التجربه، كيجيو رائعين وزوينين ومقرمشين مع ديك لا كريم ديال باتيسير. غير جربوا البنات. نحاولوا البنات ما نكثروش الماء، المهم باش ما تجريش لينا العجينه. العجينه البنات حاولوا انها تكون خفيفه، ما تكونش ثقيله شويه بحال شكل عجينه المسمن. غادي نبقاو مع هذا الشكل بهذه الطريقه حتى نجمعوا العجينه ديالنا كامله. صافي من بعد ما العجينه ديالنا تشكلت بحال هذا الشكل، شفتوا كي كتجي البنات، كتجي رائعه. صافي كندير لها شويه ديال الزيت هنا، المهم غير شويه، جات 2 معالق تقريبا. المهم غير هكا، غير المهم باش ما تلصق ليناش. صافي البنات كنديروها في بلاستيكه كما كتشوفوا البنات. درناها في بلاستيكه، غنخليوها ترتاح تقريبا واحد ربع ساعه بيد ما نوجدوا لا كريم باتيسير اللي غادي نعمروا بها المسمنات الرغيفات ديالنا. وخليكم معنا البنات. من بعد ما دازت تقريبا ساعه ديال التشخيش درت هاد الكميته العجينه ديالنا تتفرح. كنفيدوها من البلاستيكه كما كتشوفوا. صافي كتكون البنات شتي كي جات كتكون طرخات. المهم كنديروا ليها هكا، كنكونوا ديجا جبنا واحد
الانيه فاش نصطفو الكويرات ديالنا بحال هكا. صافي البنات كنحطوها بحال هكا. صافي المهم بالنسبه للحجم ديالها نتوما اللي غادي الحجم اللي غادي تفضلوا انكم ديروه، بيتوهم كبيورين بيتوهم صغيورين بيتوهم كبار. المهم الحجم تيبقى اختياري بالنسبه لكم. فكنبقاو على هاد الطريقه كنكملوا الكميه ديال العجينه ديالنا كامله، كنلولبوها بحال هاد الشكل. صافي البنات غير جربوا، عرفتي هاد المسيمنات كيجيو رائعين وكيجيو مقرمشين، حيت ضروري ما غادي نورقوهم بالزبده وبالدقيق والفينو. صافي البنات بعد ما كملت الكميه ديالنا كامله كتجي على هاد الشكل. تجي الكميه اللي قلت لكم هذاك بالنسبه للكميه الدقيق اللي عندي، هذه هي الكميه اللي كتعطينا. صافي البنات غادي نخليهم يستراحوا حتى هما هاد الكويرات تقريبا لمده المهم ثلث ساعه ربع ساعه، ما بين ربع ساعه حتى ثلث ساعه، ورجعوا باش نورقوهم وخليكم معنا. دابا البنات غادي ندوزو باش نورقوا الرغيف ديالنا. المهم البنات من بعد ما خلينا الكويرات ديال العجينه انهم يستراحوا، دابا غادي نبداو بالطرق ديال العجينه. غنورقوها بهذا الشكل، وكما كتشوفوا غادي نحتاجو الزبده هكا تكون واخده حراره ديال المطبخ، وعندنا الدقيق ديال الفينو والزيت باش سميتو نورقوه. المهم البنات الطريقه كتجي رائعه وناجحه بزاف. كيجيو المسيات الرغيفات ديالنا بحال دايرين باط فيتي. المهم كندهنوا الزبده بحال هذا الشكل، كنسخنوها في صباعنا صافي وكندهنوها بحال هكا. المهم كنبقاو على هذا الشكل البنات حتى كنكملوا الكميه ديال الرغيف ديالنا كاملين. صافي كنديروا الدقيق صافي كندهنوا بالزبده تاني بحال هكا. غير جربوهم البنات راه كيجيو ناجحين. صافي كنبقاو هكا حتى كنكملوا الكميه ديالنا كامله اللي عندنا. عفوا وهاديك اللقطه فاش كنخليو هذوك الكوارات ديالنا كيستراحوا هما اللي كيساعدوك ان الورقه ديالك تتكون لينه ودغيا كتورق لك ما كتقطعش وكتطلق دغيا كما كتشوفوا. المهم لا تقبل شي تقيبه صغيره ماشي معليش، حيت حنا ما كنعمروش من الداخل، كنعمروها من بعد. صافي البنات بحال هذا الشكل كنبقاو ندهنوه بحال هكا.
صافي بحال هاد الشكل البنات. ونديرو الدقيق بعد ما كملت البنات الكميه كامله اللي عندي كنحصل على هذا الشكل ديالهم. المهم سمنات عاديين كما كتعرفوا هكا صافي. كنخليهم يرتاحوا تقريبا واحد. المهم هما بداو كيرتاحوا، دوك الاولانيين بداو كيرتاحوا. غادي نصاوب معكم دابا لا كريم باتيسير وخليكم معايا. من بعد البنات ما ارتاحوا هذه هي لا كريم باتيسير اللي حصلت عليها. المهم صحابني سجلت لكم الفيديو ولكن ما تسجليش هذاك المقطع ديال فاش كنصاوب لا كريم باتيسير. المهم نعطيكم انا المقادير واللي هما عباره على نص الحليب وجوج معالق ديال لا كريم باتيسير جاهزه و4 المعالق ديال السكر سنيده. المهم كتخلطوا كلشي وكتديروهم فوق النار حتى كطلع لا كريم وكتقصح وكتولي مجهزه وكتطفي عليها وكتخليها كتبرد وكنحصلوا على هذا الخليط ديال لا كريم باتيسير. دابا غادي ندوزو باش نعمروا الرغيف ديالنا وخليكم معايا. صافي البنات من بعد ما وجدت المكونات ديالي كاملين كما شفتوا لا كريم باتيسير. المهم بالنسبه للمقادير ديالها غتلقاوهم في صندوق الوصف مع المقادير ديال العجين ديال هذا الرغيفات. وكنديروا لي بيبي دو شوكولا اللي عندكم شوكولا فيرميسيل عندكم غير الشوكولا هكا بودغ ماشي مشكل. المهم كنديروا البسله بحال هكا. المهم بحال هذا الشكل بحال هذه الطريقه. كناخذوا لا كريم باتيسير كناخذوا واحد الكميه اللي ماشي كثيره. المهم كنديروها في الوسط ديال المسمنه ديالي بحال هكا. كناخذوا شويه قليل من الشوكولا كنديروهم هكا في الوسط. شفتوا البنات صافي كناخذوا هذا الطرف كنحطوه بحال هكا. كناخذوا الطرف بحال هكا الاخر كناخذوا الطرف الاخر وكنزيدوا عليه هذا الاخر وكنجمعوهم من هاد الجوانب صافي وكنستفوا في الطاوه ديالنا بحال هذا الشكل. المهم كنبقاو حتى كنكملوا الكميه ديالنا كامله كما كتشوفوا. نعاود معكم شي جوج اخرين باش تشوفوا الفكره كي دايره. هي جربوهم البنات كيجيو رائعين وكيجيو مقرمشين وزوينين البنات ما تسخوش بهم وكيجيو بحال قد جيتيهم بلا بات فويتي. صافي كتحاولوا انكم تجمعوا لهم هاد الجناب صافي كتستفوهم في الطاوه ديالكم. صافي كنبقاو البنات حتى كنكملوا الكميه اللي عندنا كامله وكندخلوهم للفران. ما تخافوش البنات انهم يجيوكم مدقسين، ما غيجيوكم لا مدقسين لا والو، غيجيوكم رائعين. المهم حاولوا تجمعوهم لهاد الجناب على حسب لا كريم باتيسير.
كما قلت كتشوفوا البنات، هاد الطريقه، هاد الشكل، هاد الجمعه اللي كنديروا لهم لتحت ما كنديروهاش من الفوق، كنديروها من التحت هكا، كيجي الفوق سامح العجين. غنزيد معكم واحده اخرى. المهم هما كيوجدوا دغيا صراحه الله، ما كياخذوش واحد المده اللي هي طويله، وكيتقدموا سخان ماشي زعما باردين ولا شي حاجه. وماشي ممكن انكم تعمروهم باي حاجه اخرى، ماشي بالشرط لا كريم باتيسير، ممكن تعمروهم بالكوفيتي، ممكن تعمروهم بالبنان، بالتفاح، بالمونغ، بالخوخ، على حسب اللي كيتوفر لكم. كتجمعوا لهم هاد الجناب بحال هكا. فالبنات من بعد ما كملت المسيونات ديالي كيجيو على هذا الشكل. المهم تجي واحد الكميه اللي باس بها عفوا. المهم باقي عندي، المهم كتجي واحد الكميه اللي كبيره، ممكن توجديهم ساهلين لواحد المناسبه اللي بحال شكل عراضه ولا شي حاجه. المهم بالنسبه للتطراق ما تطرقوهمش بزاف، بحال هاد السمك ديالهم كي كتشوفوا، زيدوا لهم شويه تطريقه صغيره بحال هكا صغيره، ما تطرقوهمش بزاف باش ما يجيوكمش تاني رقاقين. صافي البنات بحال هذا الشكل. المهم البنات غير ما تطرقوهمش بزاف، وحافظوا على الطربيعه ديالهم، زعما ما تعوجوهمش في الكريسه. صافي المهم البنات كيجيو رائعين، غير جربوهم زعما تستحقوا التجربه، ومكونات بساط. صافي البنات هاهما وجدوا. صافي البنات شفتوا كي كيكون السمك ديالهم قداش كيكونوا ماشي غلاظ وماشي رقاق، ها شفتوهم ماشي رقاق وماشي غلاظ البنات. صافي من بعد ما كان البنات ما كنطرقهم كنكونوا شعلنا دابا الفران وباش نعطيهم واحد المنظر اللي هو جميل. صافي كتفلحوهم هاد التفليحه هكا بحال هكا البنات. المهم الزواق تيبقى اختياري، يقدر ما تزوقوهمش كاع ماشي مشكل. المهم كتكملوا الكميه كامله اللي عندكم، وكي قلت لكم الفران ديجا شعلاه على درجه حراره مرتفعه. المهم البنات من بعد ما درناهم هكا بالسكين، المهم كنديروا لهم البيض، كندهنوا لهم الوجه ديالهم بالبيض. والبيض الا بغيتو ديروا باش ما يعطيش هذيك الزفوريه، ديروا معاه شويه الخل، تقريبا معلقه صغيره ديال الخل، ماشي كاع. المهم جوج نقيطات بحال هكا، المهم باش ما يعطيوش ثاني هذيك النسمه ديال الخل في الرغيفات ديالكم. بالنسبه للزواق ممكن البنات دردروا عليهم سكر سنيده دابا، الا بغيتو السكر سنيده حتى هو كيجي رائع فيهم. انا ما بغيتش ندير لهم سكر سنيده، انا بغيت ندير لهم سكر كلاصي حتى الاخير. وبالنسبه للسكر سنيده ممكن ديروهم ليهم دابا، ولا حتى تبغيو تنزلوهم في الفران يبغي تحمر لهم الوجه ديالهم وديروها
حتى كيجي زوين وكيجي الشكل ديالو من الفوق هكا مشوكه. صافي البنات بحال هكا. صافي البنات دابا بعد ما كملنا الدهين ديالو صافي كندخلوه للفران حتى كنشوفوا بان الجوانب طلع عليهم الحموريه على الجناب ديال الرغيف ديالنا. صافي وكتنزلوهم لتحت باش يتحمر الوجه ديالهم. صافي وكتقدموهم ديك الساعه. صافي البنات ها هما شوفوا البنات كيجيو على هذا الشكل. صافي البنات غادي ندخلوهم للفران ونخليكم معنا باش تشوفوا الشكل بعد ما طابوا الرغيفات ديالنا. كما كتشوفوا كيجيو على هذا الشكل، كيجيو رائعين. بالنسبه لي انا درت عليهم غير شويه ديال السكر كلاصي كما قلت لكم. المهم بالنسبه للديكوراسيون كيبقى اختياريه، ممكن تدهنيها بالناباج وشويه لوزيفيلي. بالنسبه يقدر ديري كاوكاو، بالنسبه لشي تغييرات اخرين بالنسبه مغايرين على الشكل اللي درت انا. صافي البنات كما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديالهم. المهم البنات غنخليكم دابا الى فيديو اخر ان شاء الله ولا وصفه اخرى جديده. يلا البنات الى اللقاء، بسلام عليكم.